بتحكي وتقول كنت بحس ان خلاص فات الاوان اني ابدا من جديد، واللي اعرفه احسن من اللي ما اعرفوش، وكنت خايفه جدا اخوض تجربه جديده او احب تاني ويطلع اسوأ منه. كنت بقول رغم كل شيء اهو على قد ايدينا، وعارفه كل تحركاته وبقيت مستحملاه. وفي قصه شبيهه بتحكي واحده تانية وبتقول كنت بفضل موجوده علشان خايفه اكرر التجربه دي تاني. كنت بقارن نفسي بصديقاتي وبقول اني اهون منهم وان مصايبهم اكبر بكتير، وان كل الرجاله كده واسوأ كمان، وكل شيء اسمه نصيب. يعني احمد ربنا على نصيبي ومحدش مرتاح، واحاول افكر في افكار ايجابيه، وده اللي كان بيخليني اغرق اكتر. سبب من اهم الاسباب اللي بتمنع ناس كتيره انهم يسيبوا علاقه مؤذيه هو خوفهم من تكرار التجربه السيئه، او اعتقادهم ان كل العلاقات بهذا السوء. ومن منطلق اللي تعرفه احسن من اللي ما تعرفوش يفضلوا مكملين فاقدين الامل في اي قدره على التعافي او التخلص من الايذاء لو قرروا في يوم من الايام انهم يقطعوا العلاقه او ينفصلوا. طب هل فعلا اقدر اتعافى من علاقه مؤذيه؟ اقدر انساها كانها ما حصلتش واعيش حياتي بشكل عادي؟ ده هيكون موضوع الحلقه دي من سلسله افيدونا من كتاب، واللي هنتكلم فيها عن المراحل الخمسه للتعافي من العلاقات المؤذيه. لازلنا مع كتاب احببت وغدا لدكتور عماد رشاد عثمان، الباحث في الطب النفسي بجامعه اسكندريه. كنا اتكلمنا في الحلقه الاولى من السلسله دي عن الشخصيه النرجسيه من نفس الكتاب، وبعضكم سأل عن كيفيه التعافي من الآلام المترتبه على الانفصال عن شخص نرجسي، وده اللي هنعمله ان شاء الله في الحلقه دي، واللي هتكون عن التعافي من اي علاقه مؤذيه مش بس من النرجسي، مع خطوات عمليه ان شاء الله هتساعدك بعد ما نفهم المراحل الخمسه للتعافي. طيب هل اقدر فعلا اتعافى من علاقه مؤذيه؟ الاجابه ايوه، يقدر اي شخص انه يتعافى من اي علاقه بعد ما يمر ب5 مراحل هنتكلم عنها في الفيديو ده بالتفصيل. صممت الطبيبه النفسيه الامريكيه إليزابيث كليبر روس نموذج للمراحل اللي بيمر بيها المحتضرين وقت مواجهتهم للموت بسبب اصابتهم مثلا ببعض الامراض القاتله زي السرطان، عافانا الله واياكم. النموذج ده اطلق عليه نموذج كليبر روس للحزن والفقد، والنموذج ده كمان بينطبق على اي حد عارف بحتمية موت حد بيحبه. بعد فترة تم تعميم النموذج ده على كل حد بيصاب بالفقد او الصدمات، وده اطار عام بينطبق على مرحلة ما بعد الانفصال من اي علاقة، سواء كانت العلاقة دي مؤذية او حتى صحية وطبيعية. بيتكون النموذج من 5 مراحل، وبتيجي المراحل دي اما متتابعة او متداخلة، وفي ناس طبعا مش بتمر بكل المراحل دي، وفي بعض الاحيان برضو بيختلف ترتيب المراحل من شخص للتاني. المرحلة الاولى هي الانكار، وهي محاولة لصنع واقع موازي أخف من الواقع المعاش الحالي. بنعمل تغييرات غير واعية في أفكارنا علشان نقدر نحتمل المشاعر الصعبة، بمعنى آخر بنحاول نزين الواقع علشان نقدر نتعامل معاه بهدف حماية نفسنا من الألم. وما تقلقوش كل الأفكار دي هتوضح بعد شوية. من أهم طرق الإنكار هو رفض إنه يصدق، زي مثلا ما حد يموت له حد عزيز عليه وهو رافض إنه يصدق ويفضل يمارس حياته بشكل طبيعي جدا كأنه موجود. في الحالة دي بيكون الشخص مش قادر يصدق إنه الانفصال حصل فعلا، لانه كان شيء مستحيل وبعيد تماما عن تفكيره او تخيله، فيبدا يتعامل وكانه كل شيء زي ما هو بالظبط وكانهم لسه مع بعض والعلاقه مستمره. تاني طريقه بيستخدمها بعض الناس للانكار هي تغيير الاسماء. اكتر المساحات اللي بنمارس فيها الانكار لما بنسمي علاقه مؤذيه او علاقه تعلق او الاعتياد او الادمان حتى حب، او حتى نسمي عدم قدرتنا على تحمل الوحده حب. وده لان كلمه حب كلمه رشيقه خفيفه بتبرر ساعات بقائنا او جنوننا او حماقتنا اللي بنرتكبها مع الشخص. اما التعلق والادمان والاعتياد فهي اوصاف صادقه ولكنها مؤلمه، وكمان مشكلتها ان هي بتنزع عن القصه صفه القدسيه اللي بنضيفها عليها. ثالث طريقه للانكار هي القاء اللوم على اطراف خارجيه، وهنا بنبدا نتهم اطراف تانية انها مسؤوله عن فساد العلاقه، زي مثلا الظروف كانت اقوى مننا، اصل الناس حسدونا، اصل مامتها هي السبب، هي اللي مالت دماغها بالافكار. وخلينا نتفق انه اكيد في اسباب او مؤثرات خارجيه، لكن طبعا مش هي المحرك الاساسي ولا هي المسؤوله عن اننا ندخل او نخرج من علاقه مؤذيه. رابع طريقه للانكار هي التفكير الاستثنائي، وهنا بنبدا نفكر ان علاقتنا مختلفه عن علاقات الاخرين، وان فيها بعد استثنائي، وانها مش بتنطبق عليها قواعد الاخرين في العلاقات التانية. وبنبدا نقنع نفسنا اننا مش في علاقه مؤذيه ولا حاجه، واننا نقدر نحمي نفسنا من العلاقات اللي من النوع ده. ونبدا نشوف كل شخص بينصحنا انه مش فاهم او مش مستوعب لطبيعه العلاقه الخاصه مع الشخص ده، وساعات حتى بيقنع الشخص نفسه انه هو اللي مش عايز يسيب العلاقه ومتمسك بيها، وانه كمان يقدر يصلح شريكه وتكون العلاقه افضل، او ان
وان الايذاء ده مرحله مؤقته وهتمر، او انه في بعض الظروف الطارئه، وانه لما الظروف دي ان شاء الله تمر وتنتهي كل شيء هيرجع جميل زي ما كان. وتبدا هنا تظهر دفاعات نفسيه من نوعيه انا لا يمكن اكون ضحيه في علاقه مؤذيه ابدا، انا شخص ناضج وعارف كويس انا بعمل ايه، مش ممكن تكون علاقتي المثاليه بيه دي علاقه مؤذيه ابدا. ونبدا نمارس مقاومه شديده جدا ضد التعافي من خلال المبررات دي. خامس طريقه للانكار هي الانتقائيه، اننا نقسم الحقيقه لاجزاء صغيره علشان نقدر نبلعها ونتعامل معاها. نفتكر بس الاوقات الحلوه والحاجات الجميله في العلاقه، ونعمل نفسنا مش شايفين الضرر او الايذاء اللي بيجي منها. هو كان عصبي بس قلبه طيب، هو كان بيضربني بس كان بيصالحني وحنين عليا. طريقه تانية في الانكار هي التبرير والتسويغ، باننا ندي اعذار للمؤذي لتبرير افعاله، زي انه مثلا مر بضغوط او ظروف عائليه صعبه، ان عنده مشاكل في شغله وهكذا. طريقه تانية للانكار اننا نقلل الاثر الناتج عن العلاقه دي. لما بتبقى المساوئ كبيره قوي والضرر النفسي اللي سببته العلاقه لينا كبير، نبدا نقلل من الضرر ده ونشوفه اقل من حجمه الطبيعي علشان نقدر نتقبله ونتعامل معاه. وطبعا نتغافل عن النتائج النفسيه والجسمانيه اللي سببتها لينا العلاقه المؤذيه دي. واخر طريقه للانكار هي التعميم، وهي محاوله غير واعيه لاثبات انه اللي بيحصل ده شيء عادي ومتكرر في كل العلاقات، مش عندي انا بس، وان دي طبيعه كل العلاقات بشكل عام. بعد مرحله الانكار بتيجي المرحله الثانيه وهي الغضب. تبدأ المرحلة دي بعد ما بيخلص الإنكار ونبدأ نواجه حقيقة العلاقة. وطبعا الحقيقة دايما مؤلمة، أما الوهم فهو اللي ممتع وخفيف وبيسهل تقبله، وبالتالي فدايما بنميل للوهم على حساب الحقيقة. ولما بنشوف الحقيقة بيجي لنا صدمة، ونبدأ نسأل نفسنا هو فعلا ده الشخص اللي أنا كنت بحبه؟ هو فعلا كان شايفني كده؟ طب إزاي ما خدتش بالي من أفعاله قبل كده؟ طبعا كل ما بنفهم أكتر كل ما بنحس بالغضب أكتر، ونبدأ نشوف إنه كلام الناس لينا حقيقة مش خيال، وإننا ببساطة كنا آخر من يعلم. وبيكون عندنا غضب مش بس تجاه المؤذي ده، كمان تجاه نفسنا، اننا دخلنا اصلا في العلاقه دي من الاساس وعملنا في نفسنا كده. والغضب كمان بيشمل كل حاجه ليها ارتباط بالعلاقه المؤذيه، زي الاماكن والاكل، الموسيقى والاغاني، الاشخاص، كل شيء مرتبط بالعلاقه. ونوبه الغضب بتكون شديده جدا لكنها مؤقته، بتاخد وقتها وبتنتهي. المرحله الثالثه هي المساومه، وفيها بيتردد الصوت بتاع ماذا لو، ودي من اخطر مراحل التعافي لانها دايما البوابه للرجوع للعلاقه المؤذيه. طب ايه اللي كان هيحصل لو ما كنتش عملت كذا، او ما كنتش قلت كذا، او لو كانت الظروف افضل، او لو كنت صبرت شويه وتحملت اكتر من كده؟ هو وعدني انه مش هيكرر افعاله تاني. ونبدا نفكر في معجزه تيجي تغير كل حاجه وترجع الميه تاني لمجاريها. وفي المرحله دي بنكون اكثر هشاشه لعوده الشخص المؤذي ده في حياتنا، ونبدا ندور على سبب عادي او منطقي للتواصل معاه، سبب مهني او عائلي، او حتى عايز اديله حاجته اللي عندي، او اي اسباب لاعاده التواصل مره تانية. وساعتها بتحصل حاجه من 3 حاجات: بنرجع للعلاقه المؤذيه تاني بسبب الاحتكاكات والمبررات الوهميه، ونصدق كذبه انه المره دي هتكون مختلف، او نحاول ونساوم لكن المؤذي رافض يرجع للعلاقه دي مره تانية، او ظروف تمنع من العوده. والحاله الثالثه اننا نفوق وندرك ان المساومه دي مجرد وهم، وان العلاقه دي استنفذنا فيها كل فرصنا، وان الرجوع ليها خطر كبير. ومن اشكال المساومه دي برضو حاجه اسمها العلاقه الارتداديه، وهنا بندخل في اي علاقه جديده بسرعه شديده قبل التعافي علشان ننسى بيها العلاقه المؤذيه بكل تفاصيلها. وطبعا دي من اخطر انواع العلاقات لانه فيها تدمير مش بس لطرف واحد ولكن للطرفين. المرحله الرابعه وهي الاكتئاب، وهنا مش مقصود مرض الاكتئاب نفسه، ولكن حاله بتمتلئ فيها حياتنا باليأس من العوده وفقدان كل الامل في العلاقه دي، ونستسلم لحقيقه ان العلاقه انتهت فعلا. وتبدا ساعتها تفقد الاشياء طعمها، كأن الحياه اصبحت فاضيه بلا قيمه، لانه كل الاشياء كانت بتستمد معناها من وجود الشخص ده. وتبدا تسيطر على دماغنا مجموعه من الافكار السلبيه، زي مثلا لا يمكن اني احب تاني، مفيش حاجه اسمها حب، حياتي انتهت، كل الرجاله خاينين، كل الستات اغبياء. والمرحله دي هي مرحله انسحاب الدوبامين او هرمون السعاده، الهرمون اللي كنا بناخده من العلاقه المؤذيه دي، لانه صدق او لا تصدق نفس مراكز المخ اللي بتكون نشطه في حاله الانسحاب من علاقه تعلق او حب هي نفسها المراكز اللي بتنشط لما بينسحب المدمن وبيتوقف عن تعاطي المواد المخدره. في المرحله دي بيختفي الهرمون ده ومش بيبقى موجود، ودلوقتي علينا مواجهه الواقع لوحدنا. المرحله دي بتكون صعبه جدا، ولو عدنا بسلام يبقى احنا خلاص دخلنا لمرحله التعافي. ويفضل طبعا في المرحله دي الاستعانه بصديق او طبيب متخصص يقدم لنا المساعده والدعم المطلوبين لو استدعى طبعا الامر. المرحله الخامسه والاخيره هي مرحله القبول. في المرحله دي كل حاجه بتكون واضحه، وبنسمي الاشياء بمسمياتها، وبنتحمل مسؤوليتنا في العلاقه عن الصح والغلط. واهم شيء اننا بنسلم بعدم احتماليه عوده العلاقه دي او قبول العوده حتى لو ده ممكن، وبنتخلص من اوهام ان عمري ما هحب تاني، او ان كل الرجاله خاينين، وغيرها من الاستنتاجات الغير منطقيه. واجمل شيء هنا اننا
نبدأ نشوف المكاسب اللي خدناها لما تخلصنا من العلاقة دي، الحاجات اللي عرفناها عن نفسنا، اللحظات الصعبة اللي عديناها، نقاط ضعفنا واحتياجاتنا العاطفية وهكذا، ونوصل لحقيقة اننا نستحق شيء افضل من كل ده. طبعا في المرحلة دي مش بننسى كل حاجة وكأنها ما حصلتش، لكن بنتحامل على نفسنا ونبدأ نحاول مرة تانية. ومفيش احسن من الزمن ومرور الوقت انه ينسينا كل حاجة، المهم نسيب كل حاجة تاخد وقتها. كل ما نجحت في فهم وتقبل المراحل السابقة دي ووصولك للمرحلة الأخيرة، كل ما زادت قدرتك على التعافي والتغلب على الأزمة بفضل الله. بعد ما عرفت ايه المراحل الخمسة اللي بيمر بيها أي شخص علشان يتعافى من علاقة أو فقد، مهم أوي إنك تعرف إنك علشان تعدي فأنت محتاج دعم معنوي من شخص قريب منك يسندك ويساعدك تبدأ من أول وجديد، أو إنك تعتمد على حد متخصص زي معالج أو طبيب نفسي يقدر يساعدك بشكل محترف. وده مش عيب أبدا، كلنا محتاجين حد متخصص من وقت للتاني يدينا دعم نفسي. مهم كمان إنك تعرف إنه الفضفضة وإنك تحكي وسيلة كويسة جدا علشان تتخلص من مشاعرك السلبية ومن كل الأفكار والمخاوف المسيطرة عليك. احكي على قد ما تقدر، احكي لحد تطمن له، احكي لغاية ما تحس إنك خلاص طلعت كل اللي عندك علشان تبدأ من جديد وانت ذهنك صافي ومرتاح. مهم كمان إنك تقطع كل وسائل التواصل مع الشخص ده. فكرة إنك تدخلي تتابعي أخباره على فيسبوك أو انستجرام مش هيفيدك أبدا، بالعكس هيزود الألم وهيخليكي سجينة للماضي ومش قادرة تتعافي بشكل صحيح، وكأنك بتغذي إدمانك للشخص ده وبتعمقي الألم النفسي أكتر. كمان مهم إنك تبدأ في أنشطة جديدة مختلفة، بمعنى آخر مهم إنك تحرص على عدم وجود أوقات فراغ يسرح فيها بالك في الأحداث والمواقف اللي كانت بينكم. اشغل وقتك بأنشطة مفيدة وبصحبة صالحة تساعدك على تخطي أزمتك. بنحاول بقدر الإمكان إننا ما نستسلمش لشريط الذكريات والحاجات الحلوة اللي كانت بينا. لو حصل وجات لك بعض الأفكار، حاول إنك تمزجها بمواقف ومشاعر مش كويسة مريت بيها أثناء العلاقة. أخيرا لازم يكون في رغبة قوية عندك لإنهاء المرحلة دي من حياتك وتقبل إنها فعلا انتهت، وإلا عقلك هيفضل ينمي الأمل بالرجوع تاني، وده عكس اللي انت محتاجه للتعافي. أشوفكم على خير إن شاء الله. السلام عليكم.